واحد تافه مش راجل، تافه، يروح يشتري أرض ما حصلش نصيب. ايه يعني؟ قدر الله ما شاء فعل. راح يخطب لابنه ما حصلش نصيب. عملت ايه يا عم الحاج محروس؟ قال زي ما رحنا زي ما جينا، ادي احنا كسبنا الصلاة على النبي. من علامة الغضب زعلان. وانت الطول انا تكسب الصلاة على سيدنا النبي؟ ده اللي يا هنا من يصلي على النبي، يا سعد من صلي على النبي، يا سعادة من صلي على النبي. اسمع بقى، راجل مديون في كام؟ 500 دينار. مديون للبقال، مديون للجزار، مديون لطوب الارض. راح لواحد زي حالات محمود الطرشوبي قال له ما تجيب ال 500 دينار اسديهم واول الشهر خدهم مره واحده. قال له خد ال 500 دينار اهو. ركز، قصة حقيقية واقعية مش متفبركة. بس انت بتفكرها متفبركة ليه؟ مش مصدق، ما عندكش ثقة في الله. وحد اداله ال 500 دينار وسد ديون. اول الشهر خبط عليه، فين ال 500 دينار بتوعي؟ قال له والله ما معايا منهم دينار واحد. سيبني شهر كمان. قال له قسما بالله ولا دقيقة. ما تجيب يا عم فلوس. والله ما معايا. قال له اذا ساشكوك الى القاضي. وحد الله، هخلص اهو، بس سمعون الصلاة على سيدنا النبي. البستان سميعة، ما ينفعش كده. البستان سميعة لان ده مسقط رأس اللي مولود هنا. هتوحد الله. ملوش لازمة الكلام ده، ملوش لازمة. ليه عتاب على اهل البستان كبير. عايز اقولها عبر الفضائيات بس اهلي برضه. يلا وحد الله. خلي الناس تمشي دلوقتي. صلي. اداله ال 500 دينار. يوم السداد ما معهوش. قال له ساشكوك الى القاضي. طلع على القاضي. القاضي بعت حق انت خدت من الراجل ده 500 دينار؟ قال له اه. قال له طب ما تدي له حق. قال له والله ما معايا منهم دينار. قال له اذا ساسجنك. قال له طالما كده هتسجني سيبني بس اروح اودع العيال والزوجه الليله واجي لك الصبح. فالقاضي قال له ايش ضمني؟ ما يمكن تهقلع على اي بلد ولا تزور جواز سفر وتطلع على قطر ولا تطلع على السعوديه والاردن. قال له اشهدك واشهد الحاضرين واشهد الله في عليائه ان لم احضر في الغد فانا لست من امه محمد. حكم على نفسه بالكفر، طلع من الاسلام. القاضي قال له روح الدار. مراته قال ايه اللي جابك؟ قال لها القاضي اللي طلعني. براءه؟ قال لها لا لبكره الصبح. قالت له مين الضامن؟ شوف الثقه. قال لها ضمنني رسول الله. الضامن مين؟ سيدنا النبي، ما تصلى عليه. فمراته بقى قالت له ايه بقى؟ بدل ما نقعد على الفيسبوك شغلة النسوان وشغلة الكبار وشغلة الاطفال وشغلة اللي مالوش شغله وشغلة اللي قاعد على مكتب في وظيفة حكومية معطل الناس، بعد شغلة الفيسبوك تعدي على واحد سلام عليك ما يرد، سلام عليك مكفي على وشه عمال يفر. يا جدع قوم قبل ما يخش عليك ملك الموت ياخد اجلك. خلي بالك. قالت له طالما ضمنك رسول الله ما تيجي نقعد طول الليل نصلي عليه. ما تصلوا عليه. انت عارف اللي هيسمع اسم سيدنا النبي في المضيافه وما يصليش عليه جبريل هيدعى عليه والنبي هيقول امين. خاب وخسر. مين اللي بيقول؟ جبريل، يعني يجعله خيب دنيا واخر. سيدنا النبي بيقول له مين يا جبريل؟ قال له اللي يسمع اسمك وما يصليش عليه. طب ليه بقى؟ قالت له نقعد طول الليل ايه؟ نصلي على سيدنا النبي. قعدوا طول الليل يصلي على سيدنا النبي هو ومراته حتى نام. فجاءه في المنام مسك الختام محمد. اسمع بقى،
وقال له إذا كان من الصباح تقوم الصبح بدري تطلع لولي المدينة قول له سيدنا النبي بسلم عليك وبقول لك اديني 500 دينار سد ديني. قال له يا رسول الله مش هيصدقني وهيقول لي انت كذاب ومؤلف الرؤية دي من دماغك. قال له سيدنا النبي إن سألك عن أمارة ذلك، إن قال لك هات أمارة قول له بأمارة ما انت كل ليلة بتصلي على سيدنا النبي 1000 مرة والليلة البارحة أخطأت في العدد ورسول الله يبشرك أنها وصلت كاملة. اتكتبت 1000 برضه. ما انت بتتعامل مع كريم أكرم الأكرمين. قام الصبح راح لولي المدينة السلام عليكم. عليكم السلام. قال له سيدنا النبي بسلم عليك وبقول لك اديني 500 دينار سد دين. قال له يا اخويا. قال له بقول لك سيدنا النبي. بقول يا اخويا مين؟ بقول لك سيدنا النبي. قال له انا صدقك ازاي؟ اديني امار. قال له بامارة ما انت كل ليله بتصلي عليه 1000 مرة وليله امبارح اخطأت في العدد ورسول الله يبشرك انها وصلت كامله. فبكى الرجل. قال له خد 500 دينار. خد ال 500 وبيجر عايز يطلع المحكمه يسد دين. فولي المدينه قال له استنى رايح فين؟ قال له ايه؟ قال له خد مني لك 500 دينار ببركه انك اتيت لي بالسلام من رسول الله. 500 بس عشان انت قلت لي النبي بسلم عليه. الراجل ما كانش لاقي ياكل هيبقى غنى اهو. يا راجل خلي عندك ثقه. انت مستقلب سيدنا النبي ولا ايه؟ صلى عليه. جري على المحكمه. القاضي بيقول له انت فين يا راجل؟ قال له انا جيت اهو. خد ال 500 دينار. قال له خلي فلوسك في جيبك. شفت والله العظيم اذا اعطاك الله ادهش عقلك فعطاء الله ليس له حدود. القاضي قال له خلي فلوسك في جيبك. قال له ليه؟ قال له خد منني 500 دينار. ليه؟ قال له ببركتك رأيت رسول الله في المنام وقال لي وحد بقى وصلى على سيدنا النبي. ما تصلوا عليه. القاضي اداله كام؟ 500 دينار. قال له سيدنا النبي جالي في المنام وقال لي ان قضيت عنه دينه قضينا عنك يوم القيامة. سيدنا النبي قال لي القاضي هتسد عنه هنا هنسد عنك هناك الا وصاحب الدين جاي. خد يا عم فلوس. قال والله ماني واخد. خد مني كمان 500 دينار. قال له ليه؟ قال له سيدنا النبي جالي في المنام وقال لي ان تعفو عنه عفى الله عنك يوم القيامة. ادم الصلاة على الحبيب فالصلاة على الحبيب مسك وطيب. الصلاة على الحبيب شمس لا تغيب. الصلاة على الحبيب تدعو ربك ويستجيب. واذا ما ضقت بالعيش الكئيب فبادر بالصلاة على الحبيب. ما صلى عليه الحزين إلا أتاه الله بالفرج القريب. أسأل الله جل وعلا للفقيدة الراحلة أن يغفر لها وأن يرحمها. اللهم اغفر لها وارحمها. قول أمين عشان ربنا يقيد لك اللي يقول أمين. انت عارف انت لما تدعي لاي ميت، عارف وانت ماشي في عزبة صقر كده اهو ودخلت الجامع ولقيت جنازه مش لازم تعرف هي بتاعت مين. ما هو ممكن واحد يخش يصلي الجنازه على الميت ويكون في بينه وبين ربنا عمار، يقول يا رب اغفر له، فالله من فوق عرشه يقول غفرت للميت من اجلك. ما تستهترش. رب اشعث اخبر الناس بتستهتره ما يرضاش يسلم عليه، بس لو اقسم على الله لابر. عارف يعني ايه؟ لو حلف على ربنا يزلزل الدنيا عشان خاطره. فما تستهترش في حد ولا تستحقر حد، واحترم الفقير واحترم المسكين، ربما بدعوة منه تكون في جنة رب العالمين.